السلام عليكم. ألم الأبهر أو الألم اللي في المنطقة ما بين عظمتين لوح الكتف من ورا، ألم في المنطقة اللي أنت شايفها دي. هنتكلم إن شاء الله النهاردة عن ليه اتسمى أصلا بألم الأبهر رغم إنه هو ملوش أي علاقة بشريان الأبهر أو شريان الأورطة. هنتكلم عن سبب المشكلة من الأساس، هنتكلم عن الأعراض اللي ممكن يسببها لي، هنتكلم عن أفضل 6 تمارين لعلاج المشكلة نهائيا بإذن الله. معاك دكتور أحمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو أنت أول مرة تشوفنا ما تنساش تعمل لايك. وقف الفيديو حالا وانزل اعمل لايك، مفيش مجال، لازم تعمل لايك. اللايك هو بمثابه شكرا اللي انت بتقولها لي. خلينا نجيب على الفيديو ده 200 شكرا، يعني 200 لايك. شوف الانترو وتعالى نتكلم عن كل الكلام ده. اولا لازم اعرف هو اسمه الم الابهر نسبه الى الشريان الابهر او شريان الاورطه، بس هم ما لهمش علاقه ببعض نظرا لان الشريان بيعدي من المنطقه دي فتسمى على اساسه الموضوع ده، ولكن هم ملوش علاقه خالص. الفكره كلها ان بيتكون لي حاجه اسمها تريجر بوينت يعني نقط، وتريجر يعني اماكن محفزه، اماكن لما بضغط عليها بتوجعني. ركز في الفيديو التوضيح اللي بيتشرح ده، هتاخد بالك ان في مناطق معينه من الجسم هي دي التريجر بوينت اللي في الجسم كلها. كل عضله فيها تريجر بوينت، فممكن يكون السورس او المصدر بتاع المشكله هو النقطه دي ومسمع في الكتف هنا او هنا. ودي الاعراض اللي انا ممكن اشوفها، بحس بالم في الكتف، الم في الرقبه بيزيد معايا لدرجه ان انا ما بعرفش انام منه، ولو نمت بصحى الالم موجود بشكل كبير، بالاضافه لضعف في النطاق الحركي بتاع الكتف والرقبه، فما بقدرش اجيب رقبتي للاخر. بدل ما توصل للاخر مثلا لا بتوصل لكده، او بتبدا ترفع الاثنين قصاد بعض لانك مش قادر توصلها للاخر، وده ضعف النطاق الحركي بتاع الرقبه. معاها الكتف برضه. دي الاعراض اللي انا ممكن اشوفها. بيسبب لي او سبب المشكله دي القعده فتره طويله قدام الكمبيوتر بشكل غلط طبعا، القعده قدام المذاكره فتره طويله، القعده على مكتب فتره طويله، كل دي مشاكل بالاضافه للضغوطات النفسيه. فلو انت في الشغل مش مرتاح نفسيا في التعامل مع الناس اللي معاك، لا حاسس بضغط عليك من في الشغل نفسه، وارد جدا ان يحصل لك الموضوع ده او تكون للتريجر بوينت. طيب ايه العلاج؟ اولا اول خطوه للعلاج هي الادويه. بناخد مسكنات الم وبسط للعضلات علشان تقلل من الالم او تقلل من الاعراض اللي انا ظاهره لي. طيب جميل، بعدها بقى بتبدا تلجا للتمارين، وهنا هكلمك عن افضل 6 تمارين تقدر تعملهم باذن الله بسهوله جدا جدا. اول تمرين وهو الشولدر سكويز، اتكلمنا عنه كتير قبل كده، وهو عباره على انك بتخلي ايديك بالشكل ده، ايد هنا وايد هنا بنفس الوضع ده، وتبدا كتفك ينزلوا الاثنين لتحت سنه، ديبريشن في الشولدر، او انك تقلل الكتف وتبدا ترجع بكوعك الاثنين لورا جامد جامد جامد، وتضغط بحيث تحس انك بتشد او تعمل سكويز او عصر ما بين عظمتين لوح الكتف من ورا، كأن لو حد حط ايده ما بين الكتفين او ما بين عظمتين لوح الكتف من ورا فهي بتضغط ما بينهم. بتعمل الموضوع وترجع جامد تثبت في الموضوع ده مثلا 10 ل 12 ثانيه. تعمل الموضوع ده من 3 ل 5 مرات في اليوم. وهنا لازم اقول لك معلومه مهمه، ان انا مش عاوزك تعمل الموضوع جري، مش عاوزك تعمله كده وخلاص، انا مش عاوز سرعه او انك تشوط ايديك لورا، وبرضه مش عاوز انك ترجع رقبتك وتعمل كده، مش عاوز الكتف ده يعلى كده بالشكل ده، انا عاوز الكتفين ينزلوا لتحت، راسك مستقيمه، وتبدا ترجع علشان تعمل التمرين بطريقه صح وتاخد اعلى افكتيف او اعلى استفاده من الموضوع. التمرين الثاني هو التشين ان اكسرسايز، هو عباره على انك بتحط صباعك قدام دقنك بالشكل ده، وتبدا ترجع لورا وتروح، ترجع وتروح، ترجع وتروح. 4 5 6 7 8 9 10 11 12. ممكن تعمل الموضوع 12 مرة من 3 ل 5 مرات في اليوم، او تعمله كنظام ثبات نفس الفكرة وبترجع وبتثبت في الموضوع ده من 3 ل 5 ثواني مثلا. قدرت توصل ل 10 ثواني تمام، من 3 ل 5 مرات في اليوم. التمرين الثالث هو عبارة على انك بتنام على ظهرك وبتحط كورة ما بين عظمتين لوح الكتف او مكان الالم، مكان المنطقة اللي انت حاسس فيها بألم، بتبدأ تحط الكورة دي وبتنام عليها. بتثبت في الموضوع ده من 10 ل 15 ثانية. بتعمل الموضوع ده من 3 ل 5 مرات في اليوم. كورة تنس، ستريس بول، ايا كان.
التمرين الرابع هو تمرين اللي هو ما بين القطه وما بين الجمل في نفس الوقت. ازاي؟ انك بتحط ايديك الاثنين على الارض ورجليك بنفس الشكل. وهنا هاكد لك على النقط اللي باكد عليها كل مره. الكتف مع الريست عاملين زاويه 90 درجه، الهب او الحوض مع الني او مع الركبه عاملين 90 درجه، كانك راسم خطوط مستقيمه ما بين كل مفصل والتاني. وبتثبت في الموضوع ده وتبدا تعمل كامل بوزيشن او نظام الجمل او سنمه الجمل، كانك بتعمل قرش كده او قوس مقلوب وتعكسه، تعمل الكات بوزيشن انك تعمل القرش لتحت، فكانك بتطلع لفوق وبتنزل لتحت. وبتعمل الموضوع ده من 10 ل 12 مره، من 3 ل 5 مرات في اليوم. التمرين الخامس وهو تمرين استطاله للابر تراب او للترابيزيوس او عضله الترابيز زي ما كتير من الناس بتسميها. الفكره كلها انك بتقعد على ايديك او تمسك في كرسي تحتك. مسكت في الكرسي بتبدا تشد بايدك التانيه بالشكل ده وتثبت. بتثبت 30 ثانيه، اقل مده استطاله 30 ثانيه، اكتر من كده مش هتاخد الاستفاده. 30 ثانيه تعمل الموضوع ده من 3 ل 5 مرات في اليوم. التمرين السادس هو تمرين استطاله لعضله الليفيتور سكابولا، وده عباره عن انك بتحط ايدك الشمال على كتفك الشمال او ايدك اليمين على كتفك اليمين. انا هعمل الجزء الشمال مثلا، ايدي الشمال على كتفي الشمال، وبتبدا بعينيك او براسك تبص للركبه العكسيه. انا دي ايدي الشمال يبقى هبص للركبه اليمين، بتبص ليها بالشكل ده وتبدا تشد، وبتثبت في الموضوع ده 30 ثانيه. بتعمل الموضوع ده من 3 ل 5 مرات في اليوم. طيب لو بعد ده كله الموضوع شديد قوي ومش بيقل، ساعتها بنبدا نلجا لحقن كورتيزون لتخفيف الالم او لتقليل الالتهابات. بنحقن كورتيزون وبنتابع بعلاج طبيعي. ما ينفعش تحقن وتوقف، لازم تتابع بعلاج طبيعي علشان المشكله ما تتكررش. بالاضافه ان في بعض الاحيان بيتم استخدام الدراي نيدل او الابر الجافه، طبعا بتجيب نتائج كويسه وبتقلل من الالم. طيب ازاي احمي نفسي؟ اولا ظبط قعدتك، فسواء انت بتذاكر، قاعد قدام كمبيوتر، قاعد قدام تلفزيون، قاعد بتعمل اي حاجه على مكتب، حاول على قد ما تقدر تفرد ظهرك، رجليك تكون لامسه الارض، ما تبقاش متعلقه او عاليه، ما توطيش زياده عن اللازم، خلي الحاجه قريبه منك، ما توطيش انت ليها. وحاول تعمل التمارين اللي احنا عملناها كحمايه او كوقايه او كبروفلاكتيك، انك تعملها علشان تقيك او تحميك من المشكله. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس علشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. كان معاك دكتور احمد الشاي، ما تنساش تتابعني على انستجرام، تويتر، فيسبوك، هحاول ارد عليك باذن الله في اسرع وقت. باكد للمره الثانيه رسائل كتير جدا جدا وفعلا مش قادر ارد على كل الناس، بس كده. سلام عليكم.